أحبه. أوه حسين كليبس. أوه. يلا راح بقتل عناكب شوي. اقول لك بعد مرة كنت حاربة ودرعي مو محظوظ. هذا يوم كلت العيون العنكبوتة بالحظ ما ضرباني الا ضربة واحدة بالحظ يعني. هذا كان زين. هلو انا ميت. وات؟ اوكي لا. ميت انت؟ شفت شبحة حسبت انا. جمعت شوي مونستر ميت. يا حسين شفت الخنزير اللي صوبنا؟ الحين اعطي مونستر ميت اقلبه ويرولف اللي ارجع قاعد ابرد. في خنزير صوبنا بيت. بعيد شوي البيت. انا مفتقد العصاية اللي محصلينها في الجزء مالنا، اتذكرها. اي عصاية؟ بردان عصاية قبل جيركي برس. حكي زين. شي لحظة الثلاجة. عندك شو اسمه بوستر شوت؟ بوستر احنا كلنا نبي. هلا. الستنجر شلون حصله؟ سيد حسين انت صار لك واجد تلبس الكبوت، كم سنة مالك؟ ايوه السنة مالك. لا حاربنا وحوش وايد ترى احسن. 53. بس خلاص. الحين حسين يقول وين القصة وين؟ سيد يوسف بس لو سيد يوسف ما يلعب أحد. هذا هو بس كود بس أربعة جيركي. لا أنا عندي أربعة، أنا عندي أربعة. حط المارك جيركي لأن لك وايد رايم جريكسن مرة ممتاز. بس جيركي حق سبرينج حتى يمكن نقدر نختار البطة. حتى احنا في عالمنا يبلنا نسوي 9. ايه يبلنا نجيب الحشرة بعدها. الحشرة اللي زي السنة. ايش رايكم نستكشف؟ شباب الحين ليل على فكرة يعني. ادري. ايش رايكم نستكشف؟ في الليل. ايه برد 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 محمود برد برد. هني ما يحتاج بس هني. ما عندك ثيرمال احسن؟ عندي بس صايرة بيضة. انا عندي واحدة بس 12 بتنكسر. بخلص وانت المفروض خلص. اسوي بس كستوى الميت بول مالي. بروح اقتل الخنزير وبروح استكشف. ليك تشيلها حسين تخوف. اي تخوف حلاوتها يحميك ترى. هادي حتى هادي لو مثلا جلنا شيء على طول اسوي راي لب وخلاص. بس جاوبت السيف حق الاحتياط. الجبابة تسوي شيء بروح. هاي شو سويت يا أخي؟ خلينا نشوف شو سويت. سويت وش؟ ايده اللحمة بس تتعفن فما انا اسويها حق اذا بهاوش شيء كبير يخوف. سيد حسين اللي تبين خفض. روح السيف، السيف ثاني شيء اسمها هامبات. اعرف ويبلعها ديل ما ادري ويش. بيج تيل من شي قتلنا خنزير. لا بس واحد خنزير. لا تعال صار عنا بس لازم اول شي نحاوله. بس ثانيا ما يصلح تسوي الحين واحدة. من عمره ناقص؟ بعدها انا 87 زين. انا 106. 106. سيد انت كم؟ 89 وفوقه اسود، في فوق اسود. ابغى اسوي ما احس الصراحة، اقول انا احس ايش، خلنا ناخذ booster shot بعدين. booster يبلنا بس ما يانا عناكب. انزين بروح اقتل. مو عناكب، استغفر الله، نحن ال stinger. بقتلها لو. بعرفها الدائرة اللي انت جايبينها وش تسوي؟ تبطل في هذا ماله. ويش؟ اوه ايه اكو. زين باي. وش هو؟ بس شيئين نقدر نسوي. قتلت خنزير. يبي لنا نزيل الخنازير الصغيرة. ايه خلنا نزيلهم، يبي لنا نجمع 4 بكتير عشان يبي لنا ستيكات، بس ما راضي يروح الثلج. يروح ما بقى شيء. ايه انا قايل لك الخريطة مو مفيدة، ليش؟ قاعد يروح شباب، قاعد يروح. ايه قاعد يروح، قاعد يروح. nice. راح. راح. قلبنا الثلج. سعيد. ماتوا. مع البيض شي. الثلج شباب جمعوا. الثلج يملي للسماء لين ما هي السماء. لا انزين جمعة. ما عندي انا pickaxe. ما عليه. يبي لي يعني ما حطب بعد في فاس. شباب انتوا تكسرونه كامل لا تكسرون شوي منه؟ كامل، بس انا pickaxe ي خلص. oh no، لحين تبرد. ها سيد حسين لحين تبرد. عليكم بالعافية، اثنين جاكيت حق الكل. لا انا مو قاعد ابرد، انا خلصت انكسرت مالتي. اثنين jerky حق الكل ليه بي. شوف انا بس انا احس ال jerky، خلنا اول شي ناخذ ال booster shot بعدين. تدري حجز مالين على الصبح، حجز مالين على الصبح. والله الحين ابرد شباب. باخذ ما سير بعطيهم اياه. ايه لان الحين ما كامل راح. سير عطني، ما انا والله ما عندي ياده من السون. انت يوعان سيد او قلبك ايه انت تحتاج. حسين تباعد. إيه. تعال سيد. زين ليش تاكله fruit هلا وخلاص. لا. ها تعال واحد ثاني. لعبك قاعد يبرد اصلا. بردان؟ yep. هاك هذه حقك. كلها وقت اللي تبي. الحين ماما. ايش فايدتهم هالخرايط؟ هذه كاتشب يبي لي افلتها في مكان. ادي فيول، ادي فيول، خلها فيول، خلها فيول. يصير فيول؟ اي لا. توني ادري. انا كنت ادري بس شفت الخارطتين اللي هني؟ بالبايرس؟ okay توني كنت بسويهم فيول. اوه زين. انا نقدر نسويهم اشياء. jerky في jerky. وين؟ اوه برجع. هذه متأخرة عن البقايا. لا هذه مو مال احنا حاطينها. هاي انا حاطينها بعد هذا. ايه ادري. والله عندنا لحم واجد. طالع مكشخينه. تقدر تطلع، خليني افتحها. بعد نقتل فيه. yep يلا تعال معي. الحين ما في فيل، ما قاعد اللعبة ما حصل. انا مالي جوعان. بسوي meatball. كنت اكل jerky المفروض مو جوعان. jerky ما بخليه حق ال heal احسن. ايه jerky ما شبع وايد ترى. عندي drumstick، عندي drumstick. drumstick؟ طبخها يا 3 ثلج. زودها. تطبخ انا بروح. okay خلاص تدري خليني بس بطبخها لك، بطبخها. ثلج اخر ال winter. بعدين بدال ثلج اكو راح كل الميكرو. يوعان انت الحين؟ انا بروح إيه. اقتل شوي عناكب وتدري باكر الصبح. اسوي disconnect عشان ما اموت. اقوى. روح بجيب. What، ثلج مرة ثانية. اعوذ بالله. زين شباب، بروح بجيب. ما يخاف، ما يحتاج disconnect. لا، يمكن نقدر اتاخر الحين. شوي. زين، بس سوي disconnect. دم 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 دم. بوقا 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 بوقا. خلينا نشوف. قاعدة الريايل. هذه. الشبح مع سكواك. قاعدة الريايل، شريت طالع الثلج، انا شايف القاش مستانس به. هذا هو، ها ده 35 المفروض يروح. لا اخ حول على الله. ايام سيد حسين الاولي اللي كان يقرا قصص. حسين حسين، شوف، لا حول الله، رجعت الثلج. وش اسمها؟ اسمها فيس بان. فيس، ايوه. لا حول الله. دقيقة، لا لا. هذه وش وين حصلتها؟ Dance dance. ايه الله، وش اللحمة مالتي صفع وجهي، هذه وين؟ والله ما اعرف، دقيقة، اسمها ما ادري، هذه وش في وحدة. قصيرة. يلا يا الصبح، متى بتصير؟ Greetings dear حسين. أدري مكان في نحل، ما نبي نروح لمكان نحل حاليا. لا اله الا الله، لا تخرب المتعة، والله العظيم اول ما سمعت صوت عورني راسي. بلو، لحظة، عندي thermal، أنا عندي thermal. بس قتلته. رحت. دين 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 دين. في واحدة بتصف، بس خلها. What، مطر. أنا الحين عاد أول يوم. يا حجي بهال احنا الحين ثلاثة، شلون بنتشارك هذيك؟ وغيرها. شلون ما رين. نقدر؟ رينها، لازم نسوي رينها. رين هات، بس بعد حاليا هذا بتمطر علينا. حاليا سوي لك يمطر بس قليل، إذا rain hat مو straw hat. Rain hat الصفرة يبي لنا 15 stick، احنا ما عندنا ولا stick. لا، rain hat ما يحتاج sticks. مو rain hat، الهذا العادي. انا بتشوف اذا بحصل فيه لو خروف لو شدة. وقف المطر. او زين، اول مطر يمكن ما يبقى وايد. انا بروح للعناكب، وينهم؟ ما تحت تحت، شوف الخارطة. ايوه، تذكرت، okay. لو زين، لكن عندنا فطر صوب بيتنا، لأن إذا يطيح مطر سيده يزرع. Nice. ايوه، عدلت هذا مال تويكس. اوبو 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 اوبو، يا سلام، اوبو. وش صار؟ اكبر عدد عناكب شفته في حياتي. على الشبح ماله؟ يمكن يموت، ايه. لا يقدر عليها شبحي. يا شبح ده العظيم. يلا يلا صورتي. اعتقد هادلين كامل طلعوا مرة واحدة. حصلت stinger واحدة احسن. Nice. يعني طلع الجيش. لما كنت ما عندي. بس سوس. شدوني. سوس سوس. اقواش تعور؟ لا قاعدة هذا كانت بتكسر الشبكة مالت العنكبوت، ترى صايرة كبيرة. 3؟ ما ادري شلون اعرف انها 3. اذا فوقها كورتين يعني 3، اذا فوقها كورة واحدة يعني ما يخالف. فوقها كورتين. شيلها عيال. يعني واحدة اثنتين ثلاث، هم اصلا ثلاث كور يعني. ايه شيلها. لا اتوعد عنها، اتوعد عنها. حسين حسين حسين. هذا الشبح مالك يشيلها، انه حتى لو طلع هناك يقدر يتصرف فيها. لأن بعد نروح الكهوف. خليتها تصير رايل. حصلت stinger ثنتين. Nice. ثنتين تسوي واحدة. هذا أظن تسوي check في الحبل. Booster shot، لا نقدر نسوي ثنتين. حقك واحدة بليفر، سوي واحدة حق شيء. انت كم مرة واحدة بس قومناك لو؟ Yep، فاحتاج واحدة انا بس واحدة. كل يحتاج بس واحدة. قريب اوصل 15 توكس. تمام، كسرت البيضة، ارد احطها له. رد حط واحدة بس خلها بعيدة شوي هالمرة. ابعد يعني ابعد من ال base، لان سيد قال يا وقاموا يضربون تشستر. احنا ما نرضى على تشستر ها؟ ايه طبعا. يضربون شلتهم. Nice. حصلت monster meat، حصلت 5 gland، 8 monster meat، 10 silk. حسين انا افكر هل اسوي telltale heart من الحين؟ انا يمكن Oh no، قاعد ادمج. باكل شيء. اذا اكلت ال spider gland حصل كل ال jerky، كل ال jerky. Jerky يلا يلا بسرعة. No قاعد ادمج بسرعة بعد. يلا eat eat. بهيلك ال jerky. ايه هيلني، وهذا زيد اكلي بعد. Jerky ممتاز. انا تقصقصت، تحمست وايد، بدل ما ارجع قاعد. المهم انا الحين حسين شوف تقدر تسوي bug net، تحصلها في الحبل صوب ال bird trap، صوب ال bird trap اسمها bug net. ما تقدر تسويها اذا عندك شوية حشيش، المفروض تقدر. تقدر؟ احتاج rope، ما عندي حشيش كفاية. 3 حشيش، 3 حشيش. ايه يعني احتاج حشيشة و4 ستيكات. Sticks ما عندك؟ لا. ايه تعال sticks محل عنده، بس انا رحت مغامرة صغيرة. قولي امشي على الشارع تشوف. إشارات طويلة أحسن، لأن نشيك وين نودي. الليل مطول هالايام. شوية مو. افكر اسوي disconnect اذا صار الصبح ارجع. اقول. ما عندي فيول. تو عيل ما عندك وبتكمل بقول لك اذا بتصبح. قريب وقتي بس لا تدش الحين. او تدري دش زين. ها؟ دش انا اذا طلعت رد دشيت يطلع ضوء تحت. yep. بس okay الصبح. او سيد حسين رجع. رجع؟ وقاعد يتكلم. اوه shit. حصلت قرية خنازير، حصلت قرية عودة شوي بعد، بس المشكلة البطة موجودة فوق. بس زين بتعطيني وايد لوت خنازير. اقول لك البطة قتلت قرية خنازير. okay اكل jerky برز. عطني ال jerky اللي اخذتها سيد حسين. wait سيد حسين قاعد يلعب يعني وما يتكلم؟ ما ادري والله وين هو، بس ما اسمعه انا. بس هو يتكلم بس ما اسمعه. سيد حسين ترى ما نسمعك. الو هلا هلا. زين يلا. سيد حسين. بجيب لكم قال الو رد راح. okay. لا قاعد يتكلم هو. ايه شو؟ انا ما اعرف. زين برز لي jerky برجع البيت. ما في دقيقة الحين بقسم هذين بعد. قل لك يوعي 1000. ها بقت واحدة حق مين؟ في swamp قريبة منه. بقت واحدة. اسمهم ديلين البافلو موسم الايه؟ تزاوج. اوه مو تزاوج قصدي الولادة. لو عن كبدنا. قاعد ارجع من يوم 11. الناس تقاطع الطريق. الحارس بس. بسوي لك meatball محمود. سو لي سريع. زين ليش ال jerky حاطينه كذي؟ مقسم ما علي، انت ما عليك منه. هني موضوع okay. cookbook. لا تسوي لا تسوي لا تسوي لا تسوي. ليش؟ ما في فايدة. no جوع اثنين. يلا بسرعة يلا استوي ال meatball استوي. okay حصلت 3 stinger. يا اخيرا. يا عند 10 يوعي 10 يوعي. تعال وينك بسرعة. قاعدين. ايه مطر خوش. كلش مو حزاته. اقدر اسوي لكن هذه. وين هي؟ بعد. وقف محلك، وقف محلك. رينهارت وارين دوش. اوه اوه عطنا واحدة ثانية بقى. بسوي ما الحين. عندك. بسوي، قاعد اسوي. اكلت واحدة لان شو اسمه كنت قاعد damage من الجوع. من وين هذا الفار؟ ما ادري ده. الوه؟ فار اتوقع، ما ادري بس شيء تحت. أرنب؟ ارنب يمكن مو. وش تبي لا، لا. تصنع؟ وش تبي تصنع؟ رينهارت. Rain hat، ايه. نحتاج ذاك المطرقة عشان نضربه على راسه. ها، وقف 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 وقف. نضرب وين؟ هاي وقف. نضرب هذا اللي تسميه فار. هو mole. okay. أرنب جوعي يعني؟ فوت. مو ارنب، مول الاعمى. كيف مول يمكن. اوه طلع الاستيكات. وي yes، يلا يلا شيل. في اخيرا. في هالمنظر. شو نسوي مزرعة؟ دقيقة بس باكل لي اكل هني، اكل سوا. سيد حسين كم مزرعة. جوعك؟ نزرع خضروات. 33. زين اللي يحصل seeds لا ياكلهم، حطهم في الثلاجة، بعد الثلاجة شلون؟ انا حطيت seed من ساعة. ايه زين حق. ستيكات واقفين. خل عندك شوي لا. سيد خلاص، حسين كم عندك. health ك؟ كم health ك؟ 109. okay نفس انا محمود بسوي انت. booster بس، اصبر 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 اصبر. اول شي نسوي boosters لا. yep. Booster shot وين هي؟ زين ده وش يسوي لنا الماي ال water؟ booster اذا زاد تسدين، اذا زاد ما عندنا عفن كفاية. اي الحريقة. oh no، شباب ها. اما انا هني بس كانت سميتني حطيت فحم. عندنا niter، عندنا وايد niter بعد، وعندنا عفن. ايه كلش اقدر اسوي بس واحدة، من يبيها؟ اي هدي. booster. عطى سيد حسين. سوي heal self. دعمك. heal self. بيشيل الخط الاسود. oh damn. يبي لنا العفن وين؟ تعال الحين. حسين استوى باقي لان شو تستوي؟ تدري بس انا بسويها، حطنا السترنجات. okay اي هو. string. وش تبغى؟ ما سمعت. string. خلاص حلق لحيتي. عيد عيد، مو قاعد إذا- اسمعك سيد حسين لو شوي. string، مو string مال عنكبوت، اثنين. بسوي silk. باقي silky. silk اكو، انا اقدر احلق لحيتي. ايه اذا ما عنده حسين. اكو فلت لك هناك. قاعد اصوب الحريقة عشان ما يصير. وين فلت؟ okay خلها تكبر شوية لا لا خلها تكبر شوية بعدين نحلق. نسوي طابوس. باخذ العيون. اقول لك عندنا 16 عظمة من كثر ما تلاقي. يلا بسم الله. من يبيع من رطب وايد؟ كلنا انا رطبين. 29. هاكا. انا بعد. سيد تدري حسين، أنا سيد حسين. انا 36، انا 36. محمود لبسه، احنا انا لابسين قبعة اعتقد. مو بعد لابس قبعة. جالس أصاب الحريقة عشان ما يصير سريع. wait fire pit ها؟ إيش ده؟ اغراضك صار عليها لون ازرق لا؟ yep. هذا هذا لأنه رطبين. مطر. إذا من يبيها تبللت. الحين كملت أنا استعمالها، استعمله. بحطهم في هذا. بو صار بسرعة، صار ترى يزيد أسرع. والعقل قاعد ينزل أسرع. شغل الحريقة عشان ينزل أسرع. شغل حريق، شغل شغل شغل. حط twigs أو grass. طلع عند طلع الشلف حسين. حسين تعال اوه. نخترع. ها. انت ولا مرة شفته يطلع من الحديد؟ طلع. عصب شبح، عصب شبح. دز علي، دز علي، دز علي، دز دز دز. ها، شبحي ما بيقدر عليه. زين شبح ضعيف. فهمني. العب. شيل شيل. محمود، انت الحين كم هذا؟ مالك. شبح كذا عصب. كم وش؟ الماء 35. زين دز علي، مو دز مني. هاي nice، تمام. ايه هذا الحد الزين. هذا اسرع واحد قتلناه. تعال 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 هني، يمكن يطلعون. تعال. والله ما يطلعون. اوه برات برات برات. انا عندي thermal already. ايه المطر بردني. وين ال thermal؟ نطبخ هذا. الله يغرب من المطر، خرب وصل البيت. شوف 75 شكل أنا. البيت صار شلون. احنا افتكينا من الثلج طلع لنا اوه المطر. 75. ها كان اخذ هذا، بلبس هذا على الاقل. اوي براد براد. في ظهري. ايه الحريقة، قوم بعدها بشوي، بزيل الحريقة، بزيل الحريقة. اد وات فيو. اوه. الحين قاعد ينزل بسرعة. ايه واجد قاعد ينزل. لا، المطر قاعد ينزل بسرعة. لا قاعد يزيد بسرعة. حق اخوي ينزل بسرعة لأن لابس كابوس، ترى عقب انا لأن مالي 71. yep. ولا ما باقي شيء، ما باقي شيء. إذا راح عطني. بس تعال تعال تعال. عطني عطني. انتوا لسه شلون بروح. يروح منكم بهالسهولة؟ انا مو الكابوس. عطني الكابوس اللي انت لابسه. إيه. عطني عطني. هاي. شباب انتوا شلون يروح منكم بهالسهولة؟ انا يقعد مدة لين ما يروح. fire فوق ال fire. انا مالي خلص. فروقي قاعد يطبخ حق الليو. بديت برك. انا 37، انا عقلي قاعد ينزل. من الماي. مع ان احنا لابسين. شغل الحريقة. ما عندنا زيت. ما عندنا فيول عدل، انا خلصت كل ال wheat اللي حصلته على لازم الفيول. نروح للبفلو، نروح للبفلو. تراك انت اعطيتني اياه. عطني اياه. نروح للبفلو ونروح نجمع حطب. انت سوق كده؟ شلون؟ yep عندي 50%. انا جوعان الحين. انا يا ولية الاشباح اعطيتك اياه احسن. ما عرفت. هندك هندك. شبحين بدي. حاسب بساعدك. نقل علي الكسر. بساعدك. لا ما يحتاج، او ايه يحتاج ضربة واحد بس. وين راح؟ حاسب. سيدي حسين عطني مالك، عطني مالك. وانا انا مالك. مخي كله. اعطيك وش؟ شبحك. تبارع عنا حسين، تبارع عنا. انا مالي راح، مالي وين راح؟ حسين تبارع عنا. حسين انا بق. حسين ما قتلته انا. انت قتلته. كان ما زاد انا حتى الحين ما زاد سنتين. السنتي مالي. قلت لك تبارع عنا حسين، تبارع. كان واحد. في. اصبري. تم لا تقدر حد على يقتله. تمام بالسنتي. campfire. انا مالي اكو خلص، مين يحتاجها؟ محمود. انا ما احتاج الحين مولوتوف. اخلص لا تستعملها. هاك استعمل كبوس. زين محمود. انا كبوس إيه، بينكسر، إيه، ابغى إيه. سلك. تعال انا عندي كابوس احسن، ليش تستعمل هون؟ انزين عطني اوي عجل. اوي، بنام بنام بيبي بنام. زيد الحريقة ما اقدر اشوف شي، بموت شي بموت. اي nice nice. من هنا. لا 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 تدخلون لا تدخلون، بقتله عشان scientist. nice. nice قتلته. كم صار عندك الحين؟ nightmare. لا 6 sanity. nightmare 41. okay. okay رجع. يلا كم بقى مع nightmare ونزل. العب اثنين، ضربة واحد ضربة واحد، ما اقدر. وين ضرب؟ اخ قادر. no اثنينهم علي اتوقع. اي واحد هذا. ما يبين شي ما شباب. تشوف لك ها. help. ما يبين شي. شي شغل جنبه حريقة أحس. طيب. شغل. انا واحد قاعد عليه. انا واحد بعد قاعد عليه. هكذا يا الله ما يعني. يبين. عندي شمعة، عندي شمعة. بس okay هذا علي، هذا علي، هذا اللي اعرفه. إيه. اثنينهم علي. خلني اخذ واحد، خلني اخذ واحد. اخذت واحد انا. هذا حقي حقي بس قتلت قتلته. قتلت واحد، قتلت واحد. واحد مات. آه. okay الثاني مات. يبي لنا نسوي شيء حق الثيور. انا بحاول اسوي لي meatball. انا سويت فوق. يا انا محتاج. yes اخيرا أخذت صبح nightmare. جاء. اقتلهم. لا بس خلنا ما وياك. هذا مالي، ها مالي، my food. خله خله ام بال sanity. طالعهم. ايه ادري، اقول لك خله. انا ابغي سلك واروح اقتل العناكب. زين تعال، لان انا عنكبوت ما يطلعون لي. لازم تساعد تطلعها. ما عليه، بس انه خل شبح يقتلهم احسن. ايه خل شبح يقتل. okay تعال. ما عليه، بروح بروحي سيد حسين، تسوي ساعد محمود. okay ذبحتهم كلهم. لا 10 nightmare. ابغي على الاقل 6. كم هذا شو اسمه؟ 21 nightmare كله. لا، كل nightmare. شو اسمه، مو ال nightmare، ال sanity مالك. 55. راحوا العروق لكن لا يطلعون. ها كان جود. تبخت. عندي واحدة أحسن أحسن. هذا زي sanity يعني؟ اي زي sanity. wow. انا قاعد لكن ولا شيء نفس ذاك. لا. أنا اوه okay. هذاك كان زيد الهبل. ايه قوي مال الفخمة. لا. شو هذا التوت زرع. بس. التوت. ايه بس هجم علي واحد من ال buffalo. wow. نبي poop من عندهم، يمع poop. أو هجم قد ما- لا في الموسم اللي هذا. بس إيه، علي ما واحد يخالف. الحين. okay راح. لا بيهجمون علي لا. أدري إنه ما حصلت سلك شباب، بس حصلت monster meat و plant. شوف في واحد صغير، في واحد صغير. إيه لا. صغير. من زمن تتوقع. التوالد. الولادة متوقع. الولادة. لا حول الله، احتلوا على البريس. صيرة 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 حسين حسين. لا لا اصبر، لا تلحق وراها. سيد لا سيد ارجع تلحق ارجع. وراها، اصبر اصبر. حسين دس عليه، حسين دس عليه. لا لا، ما علي. من اللي تحرك؟ بتروح للتوت. لا هي جت المغارب، بتروح للتوت. خشت في دودة يابسة. كلهم بيبسون إذا شلناهم. هلا okay. مو كلهم. اسوي لهم fertilize؟ لا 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 لا. بويش؟ ضرب. هوب. الله يخوفون. اقدر اسوي لهم fertilize شباب. لا لا تسوي، لا تسوي، نبي البوب حق الفيور. في عليك بعدت عنه. Wheat apple flour. Okay. سخن روحه. كمية البيض. Rotten egg، rotten egg، spoiled egg، spoiled egg. Catcher هذا ما بفيدنا. ما عليه. بخوف rotten egg ما الياهل. بفيدنا. انا بخوف Spotted. الياهل ويبى لنا نذبحه. ولا حتى ال spoiled egg. لا لا، فلتهم، فلت كل اجات سيد حسين، مساحة على الفاضي. ال rot تحتاجونه. ال rotten نحتاجه. وين تروح الحين يا حسين؟ بس. تدرون خلينا نعفن ال seed. تدرون كم nightmare fuel عندنا؟ عندنا 23. في المفروض لهم فايدة. الثلاجة المفروض فيها jerky. ايه يبي لنا نسحر على ال jerky. انا باكل مالي. جوعان. شو شباب. صار؟ جوعان. انا خليت كل jerky، كل jerky كل jerky ثنتين. مالك. في كل واحد له jerky. انا كل باخذ واحد مالي له ثلاثة. لا بخليه. لا سيد حسين، ليش اخذت الوحدة اللي بروحها؟ انا انا اللي خذيت الوحدة، كانت مالتي. Okay، انا زين، الثلاثة اللي هني حط مالي. ال berries في الثلاجة، حط ال berries في الثلاجة. ال jerky ما منه فايدة الحين، انا ابي هذا اكل، جوعان. جوع. سوي لك meatballs. سوي لك meatballs. انا health ي full. لك full مخك اكيد مو full. health ي 72. مخك اكيد مو full. زين، انا رايح بالمطرقة. وين المطرقة؟ عندي المطرقة. سلك. ما في، ما حصلت لحين، هي صغيرة مالتهم. بس صغيرة ما يصير. لا، يطلعون بس شوية، قليل كلش. عندي 9 seeds. Nice. ثلاثهم هني، كنت اجيب بحث في الثلاجة يكتبون. البيض الحين بيخترب، stale egg egg صار. اكو سيد حسين ال meatball مالك. حصلت فار واحد شباب. اضربه المطرقة. ضربته يعني شلته، حصلته. انا بسوي لي مطرقة علشان بس حصلت. ما يحتاج، والله حصلت اثنين. تدري؟ بس تمام. حصلت اثنين يا على الطريق. Rain hat بتسوي له؟ ايه rain hat. سيد حسين. خير. عندك فيول؟ لا، بس عندي شوية بس هذا. حطها الشام بين على الطريق. حط. ال poop عندكم poop؟ بس okay، ال poop اكو في عندكم مني. ولا؟ يبا هو يقول. في اشجار، خلينا نقص اشجار بعدنا. بيون تلاف. ما يخالف، buffaloes عندنا، buffaloes. ايه اقول بس عصبيين. انه يا رب مو في الليل، لان اذا في الليل بنتوهق. شكله في الليل. على اليمين، على ذيك الجهة. لا. على اليسار احسن. في كل مكان، من كل جهة. بسوي شمعات ليكم. Yep، نحتاج. ابغى سلك انا. خذوا قد اللي تحتاجون. بفلت انا. تدرون بسوي واحدة زيادة. معاكم فلت. يا خرا. واحدة تكفي حق ليلة واحدة. سيد حسين عندك شمعة على الأقل؟ لا، واحدة ونص يمكن. ما على سيد حسين، خليه يكون وياي. احنا كلنا يا بعض نكون. بس لا اقصد في الشموع يعني. يلا البفلو، اخذوا الشموع روح. سيد حسين بسرعة. صوب ال berries ال buffalo. حاسب سيد حسين لا تموت، ها؟ حاسب، راوغهم هناك هذيك لا الجهة. تروحون. صبروا، لا تروحون الحين للبفلو. اكو. لا تروحون قريب وايد، لا تروحون قريب وايد. نايمين هم. ليش واحد معصب علي؟ راسي عندي، شوف راسي عندي. ليكم لا تروحون قريب وايد. Okay، شيل الشمعات، شيل الشمعات. يلا، حارب. بسم الله. حارب قايم، خلني اخوف اليوم، خلني اخوف. يا صغير، ما لك دخل. جمعوا زقان على لا، اخوف شباب، وصلت بوفيلو صغير، بودي بيتنا، بذبحه. وش يسوي؟ تعال تعال تعال، يعطي اكل اكيد يعني. روح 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 بيتنا، روحي من ورا. زين، روحوا لمن انا بحاول اخليه ما يرجع. ضربه. سيد حسين. صبره صبره. سيد حسين، لا تلحقه على طول. دزوا. كذي. دزوا، لازم تدزونه، ما ادري وين هو كان. اكو هني. شركة. لا، بيرجع. ما بيرجع، ما يمدي، ما يمدي، ما يمدي، ما يمدي. سيد، دزه على حسين، دزه على حسين، تعرف شلون؟ لا تلاحقونه، دزوه على بعض. اي، هذا اي. جمع جمع كل شيء. احط اللحم ماله هني. لا لا لا، لا. او تقدر حطه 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 ما بصير يخالف، jerky. صرت jerky صغير، في jerky صغير. ما مو احس. زين، احسه واجد. لا، في فايدة عشان نقوم. لا لا لا، خله خله خليه هني احسن. شباب، برز ضينها. ايه. كرينها. حق حق من؟ سيد، انت اخذه، انا احسن من بنشارك في دي. الحين ما البسه، لا؟ لا لا. لا، دام تلبسه. ترى عندي المظله. فلتها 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 لان عطنا اياها. اخ، انا ومحمود شهدنا ايام كبيرة، كنا نتقاسم فيها الاكل، حتى القبابيع، قبابيع، okay. بعدين سوى حسين لي كبوس في ال winter الثاني اللي لحقنا عليه. وبعد بعدين قاسمنا القبابيع لان لا، لا، صرت حمار وهذا انكسرت. جوعان انا، اكل. جوعان. اسوي بس. خذ ال morsel، خذ ال morsel قريس. المهم مو انا تستعملون شباب ثلج الحين، مو تستعملون ثلج. هاكم اكو هذا هني. المهم انا بروح وبجي، ها، 7 دقايق ونص. Wow. Okay، يلا. عندي poop 6. زين، الفحم شلون يسوونه؟ تحرق شجرة. تعالي ياي، تعالي ياي، بدنا نروح جوعان. مغامرة. خليني اعمل الاكل. Okay، يبقى نبي نقتل الخنزير بعد، بنروح في مغامرة نكسر راس المول. رايك في اسم المغامرة؟ تن ترن تن تن تن. لحمتي بتعفن. اكو هني، هني اكو، تشوف تشوف المول، خلني اضربه الحين ضربة على راسه. صيت واحد، وين الثاني؟ وين الثاني؟ هني صوب الحفرة بيكون. دور عن شيء يتحرك في الأرض، حفر التراب، شيء كذي، يمين يسار. اوه، berry. اكو اكو، شفته شفته، تعال براويك شلون يقتلون. تعال تعال تعال، شوف يقتل المطرقة، ضربة على الراس انفتقنا. قلت يا معاون الشرطي قبل لا تجي الليل. قبل انا بعد يصير فراشات البقنة. عطني ال berries بعدين، مو تزرعها. سريع، تعال قبل لا تجي الليل. وانا خليت الطريق الغلط. ما عليك مني، روح الطريق الثاني، غير الطريق. في لفة تروح على اليسار، تروح في لفة. والله اني فاضي. خلاص الحين بصير عندنا اثنين rain hat وواحد Wendelin. نقتل محل هني فيه. هاي وش، هاي وش. ايوه هذا. اوه هذا اللحم اللي ببلاش، بس الحين ما بنستفيد منه، ما ندل الصحراء. والحين بلاش. تقدر تطبخها وتاكلي على اللحم، يعني يوع شوي زين. سريع حسين تعال. عندك شمعة؟ شوي بس بتتكسر. بشيلها الحين شوي. مالتك. وش مالك فيه؟ لا هذه خلاص بريت منها. يلا هم. كيف زين؟ هم. ليش ما اخذها؟ فالتنها قصدك؟ ليش فالتنها؟ ايه. قريبة تعفن. إذا قريبة تعفن تصير ضعيفة، وثانيا لأن الدمج مالها كلش تصير روح. احط الجار، احط هذا هني ما يصير. مرسل. لفتي، لفي. أوه، عندنا شوي لحم خلناها. المشكلة دام مطر ما يصير له، لازم نكمل المطر أول بعدين يستوي جرب. بس دي. إيه صح ذكرتني. أعتذر ما يحتاج، بس الحين صوب الحريقة. الحين نزيل السنة، خلنا نخليها في مكان أقدر أتذكرها. جو ده بعطيك أنا أشياء. بعدين أروح البري. زين، خلنا باريس المفروض تحطها في الثلاجة. أوكي، في عندنا بيض شوي باريس، ولا احمل بيس. بروجي عمرك شلون؟ ما ادري هيلك. 175. 175. عزيز تقريبا فلة. يب فلة صار. ايوه. هو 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 هو. اوه شيت. هو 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 هو. هو هو. شيل شيل. لين بوتو. أوه، فراشة، فراشة، خلنا نصيرها. قلبي فراشتين. 3 فراشات، 4 فراشات. كلهم قاعدين يطلعون كانوا من هال 3 4 فراشات. وحود تعال، وحود تعال. أيوة. تعال. مني أنا زين. تشوف هذا؟ إيه. خلص الجواب. اضغط عليه مثلث مالك وش يقول؟ كرولينج هورر ولا قتلك؟ ها؟ يقولون شلون مات؟ يقولون الكرولينج هورر اللي قتلك اللي هو الشبح الصغير. خلص. البس كبوسك، البس كبوسك. والله كان والله مزعج. كاش خير الكبوس. يو. الحين المطر يزيد بس على خفيف كلش. فخا يزيد وايد. انت ما دام عندي pickaxe خلني اكسر الثلج. وش اللي عنده كذا؟ ها؟ وش عنده كذا المساعي في ايدك؟ باقينا اللي صار بفراشة. خليك ناخذ دي لأنه ما منها فايدة هني. ايه صح، بس بعد ما في منها فايدة المكان. ليش؟ ما في أرانب، شلون بالصيد؟ وش بالصيد قصدي، مو شلون بالصيد. بحاول اروح على الجحر. كامل الجحور مبندة في اوه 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 اوه. سريع سريع، لازم نسوي lightning rod قبل لا يحترقون اغراضنا. ذهب ذهب ذهب، وين الذهب وين الذهب وين الذهب وين الذهب؟ okay عندنا. ممتاز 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 ممتاز. خلنا نسوي سريع. تدري لو شوية غفلت إن كان صاد رعد بيسنا جوعان جوعان جوعان. انت جوعان؟ ايه. ال meatball نبيها عادة. انا مالك. وين احطها وين احطها؟ اخذها اخذها، تعال خذها بسوي بطبخ لي. زين okay. اوه شفت ال timing؟ شفت الرعد اللي طب؟ توني حط ال lightning rod، زيد ضربه. هذا ال lightning rod يجذب الرعد. انا ترى بيهجموا علي بيهجموا علي. الوحوش؟ ايه. انا ما عندي spear. 18. عمر تقدر تهاوشهم انت. اذا صغار هاوشهم انت. راح يهجمون. ال meatball مالك، اصبر بشيلها لك. شيل واحد زين، يا واحد. قاعد اشيلها. الصبح. وين بيت انت؟ كم heal انا؟ ايه. عندي heal زين، ياك اثنين. اشرد اصبر اشرد اشرد. لازم يصير الصبح. عقوش لازم يصير الصبح. قتلت واحد. عشان حطي عندك ذيك ال hat. ايه. اوه أتجمع بعد. فلشت. انا بعد ببطل حريقة شوي. حاربهم حاربهم ترى الحين قد صبح. وانت ضدك وايد. صفر العقل. وش اللي سواه صفر؟ وش اللي سواه صفر؟ قتلت واحد. قبعة ديك أمبي قبعة السلك ديك قبعة. أنا قلت لحسين يروح يقتل لي بس طلع. تبى ساعدك ما نقتل؟ لا قتل أظن، قال ما عطوه سلك. حاسب لا تدمج وايد. كم هيلة؟ 147 الحين. واحد مات. okay قاعد زغط 15 شوي بس ما ينفع. شو نقدر نسوي بال nightmare fuel؟ قاعد نحصل وايد. قاعد احاول اكل. زين خذت راح. معصب علي. انا راحوا الخيوط ترى. ليش ما معصب؟ لان راحوا الخيوط قاعد تاكل jerky. هاي معصب؟ لا ما حدا معصب خلاص. الحين بيعصبون بيعصبون بيعصبون. انا بقى بعصبون علي. لان ال team ليش مالي ايش صار فيك؟ لان ال team مالي قاعد يطيح. استعمل هذه. يوم معصبين عليه. أوه. واحد معصب عليه. ما في قمر، احسن ترجع ال base ها. Yup واحد الحين صار. القبعة ترى ما تفيدني عدل. هذا حق المطر مو حق هذا، لا تنسى. ما تفيدني حتى في المطر واجد. مو واجد، لا تتوقع انها تفيدك. خلصت مالتي. هذا واحد. هذا الحين قتلته. بحاول اسوي لهم شيء. هذا علي، هذا علي. علي. okay ذبحت واحد ثاني. تبين اساعدك؟ لا تقدر عليه. كيف يا واحد يا واحد يا واحد يا واحد. اذا صار صبح يمكن بيصير زين. خلينا نروح بعدين لهم okay؟ العناكب. العناكب ايه ما يخالف. انا لان هذيك تفيدني عدل ترى، تفيدني عدل. يزيد المخ شلون؟ السهم. تفيدني واجد. مو واجد واجد بس يعني تنفع عدل. غير كابوسك، غير كابوسك، كمل المطر. انا شال سيفي، كمل عمل سيفي. انا بعد خلص. سيفك. 10 باقي. nice 6. والله. آه. الو قاعد يرسم عندي ده، قاعد اكل. بحاول اقتله عشان يزيد هذا. سنتي. قتلته قتلته قتلته. تدري كم nightmare fuel عندنا؟ كم؟ الحين بقول لك 36. ليه وايد؟ 36. دايم. اصبر بسوي لي سيف وبقول لك. ياك ياك سوي سيف. بعدين تعال. يلا ها وينك؟ الحين بجي البيت بحط توت كنت قاعد أطبخ. يبي لك تحلقها؟ yep بحلق الحين. تعال نذبحهم لا؟ بس بحط التوت والاشياء اللي عندي. يعني توت هنا نسيت اخليه. يلا جاي. طلع شوي نباتات. اصبر سوي لنا ورد شوي هنا. nice. بسرعة بسرعة عشان هاي. يبي لنا wait wait wait، انت شلت حسين قبل لا نهاوشه، شلت انت الفخ مال الارانب؟ ايه. تقدر تستفيد منه، براويك شغله. اصبر ها، لا لا تهاوش لا تهاوش، اصبر اصبر براويك شغله عشان اذا تبي تهاوشهم انت. واحدة طاحت في الفخ. واحد يجيب. حصلت monster. انا بخلي عندي واجد فخوخ هالمرة. ترى الحين العقل مو قاعد ينزل. يقعد صوب. ايه اذا تبي تقتل عنكبوتة صفرا عندك حركة. شوف كامل العناكب اذا جيت لهم كذي وطاحوا في الفخ يموتون. عرفت؟ اصبر هاك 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 اصبر عشان اعطيك بعطيك سلك. بس الحين ما بنحتاجهم، هذين العناكب سهلين. بنحتاجهم حق العناكب الصفراء. زين عندي 4 سلك، احلق وبتحصل سلك. مو بوكش بس خلينا نقتلهم لو نرجع. اصبر اصبر اصبر، بيون صفران الحين فخذ trap ثاني. لا انت تبغى طب يا محمد. okay 6. هي اسهل طريقة تقتل الصفراء. زين اوستي nice ذبحناهم. يلا حصلت كفاية؟ ايوه تبي تحلق انت بعد. في واحد طلع بعد. ولا الفخلة. خل فخوخة هنا، خل فخوخة هنا. علشان ما يحتاج نجيب الفخ، هو راح بروحه. بس بعدين كلنا نسوي لنا فخ حقهم. المشكلة يضيعون وايد حشيش. الصفران استعمل فخوخ، السودان بالراحة تحسب. Damn boy. اطلع لي قبعة زينة. ادري. بس. بعد زين تقتل عناصر. سوي لي قبعة، الحين قاعد ينزل هذا بس. الصبح بزير. عندنا الغربان ما مللون. جود هالاشياء اكثر اشياء اللي يعني. عندنا glint sword على فكرة نقدر. كم عمرك انت؟ عمرك كم؟ 128. تبي تسوي telltale heart عشان لو واحد مات؟ والله تشوف. لا احسن ما نسوي له. لا احسن نسوي. تبي تسوي؟ yep عندنا بعد اكو هذا. ايه عندنا jerky، خلنا ن heal، انا بعد احتاج heal لان ما الحين خلني اسوي. so في ال chest فيه. ناكل شيء jerky. في ال chest في هذا، في glint اذا تحتاج. بسوي حشيش بسوي أنا. شلون عطني خليني اسوي. في ال chest هني ده. لا chester اللي داخله. وش يبغى؟ داخله وش glint. يبغى؟ وش يبغى؟ مال عناكب spider gland. بس هو خذ واحدة، خذ واحدة وحشيش ويستوي. عندنا حشيش. 20. عندك حشيش؟ لا. تعال بعطيك. المفروض على طول يكون عندك حشيش وستيكات عشان لو جت الليل تسوي لك هذا. ما يمديني ساعات. لا المفروض على طول عندك عشان تسوي. عندك هدية على فكرة، اضغط مربع صوب هذا، اضغط مربع. خليني اسوي دي اول كي هلا في الحبل. ايه ترى ما يحتاج تسويها صوب هذا، تقدر تسويها بعيد شوي. على هدية تيشيرت وردي. حصلتها انا بعد، لا تشد منها. طب بتيلي. انا باكلي شوي هذا jerky. ايه عليك العافية. سويت القلب انت؟ سويته. فلته في هذه الزاوية هني. لا مو في ال chest. هني. ياكلون العناكب بعدين؟ ما اظن بياكلونه، بعدهم احسن بعد العناكب. لا وايد بعيدين ما يمديهم يجون. Nice and warm. يا اخي اقسم بالله لو ما تتباعد. يلا. عاد ليه نرفزون اليادي؟ نروح نشوف الباريس. انا الحين ابغى استكات. استكات عندي انا. باخذ نصات لان اظن انا فولت حقك. حقي يعني اخذهم كامل. كم هي؟ كم واحدة؟ 23. 23؟ خذ نص نص. صنعتنا اياها نشوف. خلي عندي انا، خليني اخلي عندي 10. اجرب small jerky كم زي الو زي كيف كذا العافية. ما يزيد واجد. 7 small بس زيد. اي هدي اكل small jerky. انا بروح للبافلوس. بلبس درع. الحين بجي انا بساعدك. لا بروح بس بما زقانها. مو ناوي على شيء. باخذ لي flint. زين حصلت stinger زيادة او niter؟ عندنا niter و stinger، ما عندنا عفن. لكن عندي الحين 8 هذا monster meat قاعد اعفن عندي في ايدي. اوه في 9 عفن على الارض. المفروض يكفي له. ايه يكفي. التذر العفن. تبى انت ال booster shot والله انا اخذها؟ خذها انت. يمدينا اصبر شوي. ثانيا اكو عندي بعد 8 monster meat بحر سيعفن. وين ال stinger محمود؟ عندك في ايدك شكله. ايه عندي. شو اسمه؟ اوه. الحمد لله. الملعون الكلب. وين؟ علي فاضل. ليش؟ كم ليش؟ وش سوى؟ علي فاضل شال ال admin من عندي ومن عندك ومن عند سيد يوسف، بس عليه وبس عنده وعند محمد ابراهيم. احنا ما نقدر وين؟ نكتب في الشات. اي chat؟ The Miners. شو الشات؟ هذه نستفيد منه؟ لا، وش نستفيد من ال lightning rod؟ هذا هذا شفت انا الرعد اللي قلت لك عنه كان بيطيح رعد على بيتنا يحرقه. ايه. هذا لا تحطها يجذب الرعد كامل، فما يصير رعد على بيتنا. Flame boy. شلون سويت؟ ملعون شايل من عندي ال admin. ما اقدر اكتب في الشات. المفروض بس ما تخلي الكل admin انت بعد. هو ما تخلي محمد بس. ابراهيم هو ال server، هو اللي مسوي الناس اصلا. مسوي هو اللي مسوي هذا group. ال group له. بس المفروض بس واحد admin مو الكل. يعني اكيد يعني واحد بيسوي هالحركة البايخة. حسين يبي نصير عقارب عشان healing. ايه، وسيد سوى هذا telltale heart حق لو واحد تعور. يعني already واحد شجاع. بسوي واحد ثاني. لا لا، ليش واحد ثاني؟ نهي يا ابن الناس. عندك heal وايد يعني لهالدرجة؟ 135. انا بعد heal full بس عليه خط اسود فخا. انا heal 99. هو حسين سلم الرس في النهاية كل جركي له. دقيقة. احتمال احصل فيل، احتمال احصل شيء خايف. تبغون اسوي أقدر telltale أسوي. زيادة علشان شو اسمه اكل jerky؟ لا لا، بس واحد يكفي، بس يبي ياكل jerky. شباب سويت اثنين. هي ال jerky مالي وين؟ كلو. انا اكلته؟ أوه. يمكن ما ادري. لا، انا ما اخذت الا مالي في الصندوق، بعدين رحت اخذت الا هني داخل. مالي. لا، الا مني في هذا المعلقين. اخذت لي ثلاث، اكلت ثنتين، واحدة عندي. ان شاء الله ما يطلع لنا خروف نفس جزءنا حسين. لا ما نباه، مو فاضيين لك كلش. اقول لك. محمود جنبه فيل. قاعد احاول احصل، قاعد الحق ورا الخطوات. والله جوعان، بسوي لي اكل. مفيش حاجة. ما يطلع لنا خروف انقهر. زين، recent activities، تجهز خروف. لا لا تاخذ ال hot، استعمل ال ice احسن. شباب لا، حصلنا ما عندنا خروف. ستة. بس ترى الخروف وايد بعيد عن ال base الحمد لله. محمود اخذ ال ice لو ال berries؟ berries. Berries بعد بيختربون له. Ice ما يخترب داخل الثلاجة. يلا عجل اسوي كامل meatball بال berries. انا لا، بسوي لا، من ليش، monster ليش؟ Meat. طبخوه ده قريب عفوا طب او تدرون ان أنا عندي 25 berry ناضيين. اسوي توها. Monster meat. ترى شلون بتسوي monster meat؟ يلا اطبخ له. ما يصير. قوم. لازم تتباعد احسن ما تحشر روحك. ال berries الحين استوى okay مو معاه. انا ابغى بعد هذا، انا 12 اكل جوعان ها. جوعان انت؟ ايه. تقدر شوي تتحمل. انت تقول جوعان، احسن قاعد يمشي اللحم مبوسه يقول تقدر شوي. انا كان اثنين. انا 14. سوي لي شغله. مين اللي فالت ال monster؟ اوه ميت ال monster ميت. لا خلوه يعفن. Okay. ال monster meat اذا حطيت فيها berry يصير زين. يكون شو اسمه meatballs. Monster meat واحدة بس وثلاثة اللي berries. فالتنا على الأرض، اللي فالتنا على الأرض لا حد يلمسه. اي هذا هو. بيعفن. واخذ ثنتين بس. Already في عفن واحدة هنا عندنا في البيت. واحنا ما نسوي شيء. اي بس انت okay صح، بس انت already عندك 8 فتصيرون 9. اوه هدية. كنت قاعد احارس هدية، ما حد قاعد يعطيني هدية هدية. اوه damn boy. Armor. هذا انا بعد حصلته، انا بعد حصلته. والله حلو. قاعد يجوع. اوه and there was a light. سيد حسين. انا جوعان، اعطوني اكل اكل. ما عندي اكل. واكل jerky اللي عندي. ودني هناك، ودني. شلون الحين محمود؟ هلا. بجيب اكلك، انت قاعد مكانك. انا عندي light. جيبه. سوي بعوض. ما في عندنا اي نوع من هذا الزقان او اي شيء. ما من زقان بعد حسين انت. سالفتك. تعال تعال هنا سيد حسين. سيد حسين ايش سويت؟ لا سوى لي highlight سيد حسين. ضغطت دائرة عشان هذا. اوه. صعد عن الخروف. هاي. بس خلاص احترقت سيد حسين. طلعنا تعال. الخروف. طلعنا الخروف. عيد لي كم ثانية، عيد لي كم ثانية، عيد لي كم ثانية، عيد لي كم ثانية. ايه نعيد صح. نعيد. سيد حسين already حرق المطبخ. حرقنا المطبخ؟ ايه لا. ها؟ انا ايش دراني ضغط دائرة بيطبخها. وهو حامل شمعة. Wow. لازم تقرا كل شيء. ابو احكي شيء من العيد. السلام My God. عليكم السلام. وش اللي تغير بس انا بعرف. ما رسمت الخروف، هذا اللي تغير، ما رسمت الخروف. لا مو بس ما رسمته، في حبة هني مو محطوطة. اي وين ال monster meat؟ فلتها الحين، مساعة كانت مو محطوطة له. سك الباب. لا مو هذا ال monster meat، كان عنده 8. اي لحظة، ما رحنا العناكب. لا رحنا. اقول لك ما رحنا، انا كان عندي ال stinger. Okay. No انا health ي ناقص صحيح. Okay في stinger هنا، nice. ما سويت القلب. لا لا اله الا الله. وين العفن؟ ما في عفن. لا اله. من وين تحصلت العفن اخر مرة؟ ما ادري، شفته في تشستر او في مكان كذي مفلوت. بليش شوف وين حصلت العفن صدق. ما سويت لي اغراض حتى. الو. او انا عندي 9 عفن شباب. Okay شكلك انت فلتهم، هذا حصلتهم انا. وين اي قاعد عادنا؟ بعرف العفن هذا من وين حصلنا انا. هكو مني كان صوب الشوكة والهذا. هاي كان هني، كان هني العفن. مين اللي حطه هني؟ ايوه. انزين خليني اشوف بالضبط وش سويت. كان في 9 عفن. وين العفن كان؟ كان هني صوب الشوكة. انا قاعد اطالع البث مالي الحين، بشوف بالضبط وش سويت. انا بشوف وش سويت بالضبط. فخود دياي ايش قد؟ 4 فخود دياي. شباب 4 فخود دياي. Nice. فخود دياي. شوف وانت جيت وفلت stinger بعد ورحت مشيت. توني فاضي. محمود عندك العفن؟ ارجع البيت اذا عندك. إيه؟ إيه. الحمد لله أحسن من العفن. وش؟ البتاع. سويت لي booster shot، بعدين رحت اكلت ال boost. سلموا على جو. جو، hello. وش بنسوي به؟ ها شو نسوي بابا؟ لا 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 لا. او ايه بس يلا ما من فايدة. انت قعدت تقول لا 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 لا. او نسوي buffalo mine. عقب ما ضربناه مسكين. ايه خلينا البافلو ما نبغى حصير. هذا كله يبي يشرد. اي حسين شو تسوي؟ اصبر. فكر بيعطيك مجال يعني. هي death will find you. يلا يلا يلا. okay يلا، يلا. نسوي نفس الغلطة. boom. العب. boom. تنس شو تسوي؟ لا ضيعت حساب. الكورة، ضيعت الكورة. لا حساب. العب. لا حول الله، والله العظيم قاعد اضربه بس مو قاعد انضرب. يلا اضرب. شباب انا بجي اركي، okay؟ بسوي واحد ثالث. لا بلاش. إيه. لحم ما يتهاوش وياك. والله شيء نادر، لحم ما يتهاوش وياك احسن. انزين عطنا عفن، عطنا عفن بسرعة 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 بسرعة. إيه، شباب ها. الجاكي ثنتين حقي، okay؟ لأن بسوي مفاجأة. لا لا ما نبي قلب ثالث ارجوك. لا والله. اي ارجوك. قلبين يكفون وزيادة بعد. احس يحتاج قلب ثالث فعلا. وقلبين اصلا وايد. اكل food food، I need food. يعطيكم العافية. مالي كم جوعوك؟ سيدي ما عندك 10؟ كلام احسن. انا هذا، انا 6. سوي لك واحد قاعد جديد. اطبخ يا اولاد، قعدوا انا قاعد اطبخ. انا اللي كنت قاعد اطبخ طوال اليوم، ما يقدروني. اللي ياخذ. مقبول. هذه ال bear الوحدة أنا قاهرتني أطبخ. باكلها. ما خزن شيك عاد. اكلتها. شيك شيك. ليش ما تبغون قلب ثالث؟ لأن مضيعة عمر، مضيعة jerky، يمكن أفان ما الموت. المهم شباب، من عنده شوربة؟ شوربة؟ أوه أحلى شي تسوونها شوربة، ضحكني الاسم. لا، هو من جد شي أحسن. شوربة فعلا. مو شوربة، الكريم. الكريم اللي هو شباب من عنده شوربة؟ تمام. خلنا نشوف حجر و ash. عندنا ash. تشرب الكريم. تسوي بس تحرق حشيشتنا. Okay. بتي الليل ها؟ ما أدري، يا بومرانج وين صباح السلك؟ الخير والسرور والورور والفرور. انت ما عندي حطب بعد. اوه seeds هنا مفلوت. شفتون انتم ما تهتمون بال seeds. حي حسين بطل فلاتي قال هلا لا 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 لا، تعرفها؟ كيف 35 seed ما تهتمون بال seed. هلا لا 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 لا. ال seeds اكثر شيء موجود في الثلاجة. ليش حاطين واحدة وواحدة؟ ليش؟ جمعوهم يا بعض. مين اللي قاعد يفرقهم عن بعض؟ طبعاً. ايه وحصلت هدية. لا الهدية راحت من عندي شكلها الله العالم. ما تروح من عندك. Okay انقلب. شفت اللحم ينقلب root. زين احتاج root واحدة زيادة، root واحدة زيادة. من عنده root واحدة زيادة؟ اكو بس ما يحتاج. Ginger conifer. زين، كم جوعك؟ كم جوعك؟ جوعي انا 50. انا بسوي واحدة جوعان. ثانية. لا تعال تعال تعال، عندي واحدة سويت. يا عطها محمود، عطها محمود. شباب. تعال بعد. شباب. ها. انا 57، بس اذا واحد يحتاج اكثر ما يخاف. هذا شباب انا عمري full، انتم عمركم full؟ ما في استعمل. انا عندي booster، انا عندي booster بس للحين ما اخذتها. من بعض ما نروح اول. ايه خلني اكل jerky عشان اصير full health. اين حشائش الدنيا؟ شباب انا عمري 136. الله. 141. اين حشائش الدنيا؟ اين حشائش الدنيا؟ انا توني شايلينها، حشائش انا الدنيا. توني شايلينها، عندي 33. اعطني 4 4 4. ليش 4؟ تبي شوربة اقوله؟ اين يا ما ستيكات، يا ما ستيكات، ستيكات بعد ينفع تحرقها. لا الستيكات نحتاجهم اكثر. من قال عندنا اكثر ستيكات؟ زين، انا عجل فراش عطنا 4 قاهريني الصراحة، فراش ايش قد يعني يراقصون شباب مو ويعطون heal اذا نقتلهم. ما ادري وين تروح شباب، سامحوني يعني. انا بعد يلا بسم الله وبالله والحمد لله قتلت واحدة. لازم نتحرك يوقفون. بسم الله الحمد لله الله اكبر. اعطتني جبن شباب، اعطتني جبن butter. ايه butter زين، اظن في طبخة حقه. زين ماما خله في الثلاجة، في الثلاجة، في الثلاجة، روح ودي روح. الثلاجة. ودي الثلاجة. لا بغصب يعفن. من قال؟ انظر الى طريقة الابداع اللي بسويها علشان اخليه يعيش. اصبر اصبر، حارسة توقف. لا لا ما ينفع شيء، حارسة توقف. يلا روح عليه، روح روح عندك. ايه nice. Butterfly. اقول لكم مرة من حظ الزين ولا مو زين، دوش جزء ما امبي، يعني تعرفون جزء في البداية تشوفون الجزء، تشوفون الاجزاء اذا واحد زين. لا هذا نشيلها كلها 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 عشان تصير. ما علي عندي حل. لا كيف بتضيع مجال في الثلاجة. ما لا تعطيني اكل، لا تعطيني اكل. ما بعطيك اكل، تعال. مو فاضي قاعد شفنا هاوش وردة ما ادري هذا. اقول لكم قاعد احشرها، اتذبح. احشرها. ايوه. عندي 6، عندي 6. عندي من مو full عندي health؟ من وقف مو full health؟ سيد حسين وقف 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 وقف. من هي لا مو full؟ دقيقة انا ما وين علينا باخذ سيد حسين. لا تخرب علينا الوضع. يا فراشاتي اظن نقدر نسوي تعالوا كب لي. كيك، تبون تسوون أمي كب كيك؟ نسوي كب كيك؟ ما أدري والله. حسين حسين بسرعة، حسين تعال، حسين حسين تعال، خليني اولي يا اخي. احشرها احشرها يلا اضرب. ما تموت. يدفك لازم تضرب. Nice. تعال تعال حسين حسين تعال تعال قريب قريب قريب. خلص ال charge. ال charge ال charge. حسين حسين ترى يقولون وش اللي قتله، قرأ. بلانا نحط sign نكتب فيه خلص ال charge. لا بس احنا ما ضيعت حطب بالكم، انتظرنا ما عندنا حطب. لا يعني بتكون ذكرى حلوة يعني احس. ايه لا تونا اغنياء. بعدنا اغنياء فقراء. بعد اغنياء. من مو full health؟ انا الحين بصير full health بس انهم يسوي لي شربتين حلوتين جميلتين. ايه خلص ال charge. قاعد اجرب اخترع طبخة. وش؟ خلي فراشة يمكن يطلع كب كيك، لان ادري ان في كب كيك مع الفراش. افا طلع. انا بجيب دليل الكتاب، جزرة وورقة سهل. هذا دليل نباتات. لا دليل الكتاب cook book، cook book، كروك بو نعم cook book، Nice. Cook book، cook book، book. شلون لا، يقولها خمس شلون مرات. تسوي؟ قولها 5 مرات، جزرة وورقة. حتى احد يقولها 5 مرات ورا بعض بسرعة. جزرة وورقة، جزرة وورقة، جزرة لا لا وورقة. Cook book، cook book. Cook book، cook book، cook book، cook book، cook cook book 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 book. لا okay خلاص ولا شيء. زين سوا اذا ما ما جيت عندي عليه. جزر. خوش. البيض بعفن. نطبخ هذا. اكو في ورقة، شوف في ورق ما واحد ياكل هالفراشة اذا مو full health. انا full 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 full. أنا. رب العالمين. كيف full؟ انت استعملت booster shot؟ في لو ايه نسيت هذا. استعملت وسويته full. لا، ما اسال سيد حسين. ايه. استعمل. okay nice. اول واحد استعمله هو حسين. وين الدجاج؟ دقيقة بصير disconnected، بعدل في skin الحلو. خطير حسين خطير. بتحط الجناحين. شباب قاعد يسوي ايش رايكم نروح الكهوف؟ حط حريقة حريقة حريقة. حريقة. لحظة، حسين برد يدش، حسين برد يدش، ما بيحتاج. ما نقدر نسوي cook، ليش؟ وين؟ so butterfly ما يصير اسوي cook. cook butter وش بتطلع؟ ايش تتوقع يطلع؟ butterfly مطبوخ؟ يعني ما في. ما في butterfly مطبوخ. مطل. البس البس كبوس. وابي كشخة ما منعت حسين. عندي أيوة. اخذت العيون بالغلط، وعدها شوي شوي منه عشان نقدر هذا. محمود عندك سلك؟ سلك. كده دور في التستات، اذا مو في التستات انا ما في ثنتين بعد. في اربعة، في اربعة. ادري في امبي ثنتين بعد. دايم ضبطت skin صار عسل. احرش انه ما بنشوف هسه، ياخذ لك two meatballs. لا تقدرون تسوون مثلث. لا لا، عندي ثلاث وحدات الحين صار. ثلاث وحدات، زين فلت واحدة، نبي نعطي حسين سنتين لأنه ايه اعطوني، انا فقير مسكين ما تعطوني. انا كان عندي واحدة، خذها. باخذها بس اخذ ال crock pot اول. حسين الحين بدش وبينور لنا ال server. منور منور، بتقولون الحين فعلا بتقولون منور منور. منور منور. You are in the dark. Don't. اوه وين؟ اوه انتم حصلتوا رينهات، انا ما حصلت. انت لك الكابوس ده. لا بس اذا واحد استوى رطب وايد ياخذ الكابوس ببادل كابوس. انا عارف حسين لا تستعمله وايد. eat. حريقة. بعد كذا عجيب. من يحتاج ستيكات؟ من ما عنده؟ انا عندي 7 already. Don't worry about me. 7 حسيت تفكر كفو. نعم يكفون النص. Yeah. على يوم إيه، قبل كم كنا عندك؟ معين على سكتين. ستيكات. كم عندك ستيكات؟ 11. انا بحتاج wheat لان كلش ما عندي. Thanks man. Wheat ها؟ Cut grass. Okay cut grass. Cut grass ها؟ اي نعم. انا عندي 33. اعطيني شوي، ما عندي انا كلش منه. شباب شيء غريب لكن احنا وضعنا ممتاز صاير. اي نعم بدون سيد يوسف لنا. إيه، اكيد. قدرنا نيور روحنا بسيد يوسف، ليش ما يقدر بدونه؟ مسكين والله سيد. بس شوفوا بندور فيل، تعال ندور فيل. فيل ما بنحصل، لازم يطلع لنا في التراب مدعس. Crawling horror. زين حسين يا ما احنا نروح الكهوف، نروح الكهوف. Okay الحين انا تمام، جوعي تمام، عندي already meatball سنتين. من يحتاج pickaxe؟ انا بسوي لي سنتين واحتياطا بعد. بسوي بعد زيادة. واحتياطا اسوي لك واحدة؟ حسين عطى واحدة، انت عندك سنتين لا؟ لا Okay لا عندي سنتين، اصبر اصبر شباب. ها كذا بحط ذكي. هني اشياء مالي يعني. ما زين already بنحصل flint من هناك لا محمود؟ ايه ونحتاج شموع بعد في نفس الوقت شوي. ما لا تجيب وايد، بس واحدة بنسوي لان lantern. اي lantern بنسوي هناك already. اغراضي بحطهم هني okay؟ سيد اذا ما تعرف lantern هو شموع متطورين شوي. زين محمود حشيش عطنا حشيش. هم بيكون هنا. ما بعطيك وايد، بعطيك بس إيه. شوي. شوي بس مو وايد. زين شباب وش نشيل ويانا؟ اشيل shovel لو ما يحتاج. ما يحتاج سريع، بس pickaxe. Axe. انت سريع قبل لا هذا يطوف الوقت. Okay اجيب بس Axe. فلت الاغراض اللي ما تحتاجها. لا، ما بحتاج هذا. ها، عطوني ال rain hat مالك محمود. لا، بس افسخها، لا تستعملها. انا اذا استويت رطب وايد، بس لا، خلها في ال inventory. Okay. احتاجها في الكوخ. يلا، او لا، تدري، يمكن احتاج فاس. يلا نمشي. يلا بسم الله. إيه، سيد حسين. حسين، يلا. معاكم، وياكم وياكم. عندنا monster meat؟ لا، ما يسوى، ما يسوى. أفكر عندي two أقتله. meatballs في ايدي، كل واحد عنده two meatballs في ايده، لا المفروض. ايه، هذا اللي سويته عشان نروح. Yep، تمام. اي شباب، اي قاعد الاحق وراك. سير شباب، شباب. شرد. شباب، اركض اركض. Home time. اي، تعالوا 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 تعالوا. حاسب من الضفادع، مطر ضفادع، مطر ضفادع. Oh no. سريع سريع، عندك داخل سريع. بسرعة. اي، قاعد يضربني، قاعد يضربني شباب. زين، يعني وش صار؟ واحد يكسر الثلج، مطر ضفادع اغلب شيء في اللعبة. ايه، دشوا. ها، او خوش، طلع خفافيش بعد. دشوا اسرع ما يكون، دشوا. Wow. دشوا دشوا. ما اقدر ادش، واجد ضفادع. ما نقدر، ما احشر نقدر. روحك دش، احشر روحك دش. انا حشرت روحي ودش. انا بعد. ها، my God، دشيت انا. شو خلاص. شو ليش؟ إيه، اكو في حفرة هني الذكي. ايه، انا يوم رحت ما دخلوني. لا، سو X، سو X. ما عليه، كلهم وراي. اوي. قسم اوي اوي. بالله. اوي اوي، زلزال وذهبه. شباب، في ذهبه. اخ، صدق راسي، حصل ذهبه شباب. انت يا بعد. شباب، محمود، hello. حيا الله حسين. بو هاد لمويش. ايه، الارانب الارانب. لا لا، ما بنعصب الارانب. شوفوا شوفوا، اذا شوف، شافوا أنا عندنا قاعد لحم أحيي، قاعد بعصبون. أحيي. Okay، ليش سيد حسين، سيد حسين، شو احوالك؟ الحمد لله. حاك بالكوف هناك في ارانب، اذا شافوا عندك لحم بعصبون، فاحسن نروح هنا. انا اقول لكم طاحت حيارة على راسي ودمجتني، سويت 110. زين. هذا انا بتصرف فيه، انا اكتشف. شباب، ارنب ارنب، محمود جاي ليك. واي، ارنب شبحي يخوف. ايش فيك؟ انت طالع. هذا هو. اهرب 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 محمود محمود. اركب، دش دش. سيد حسين. قوم قوم حسين، خلتني لا. أضغط عليك. برا في ضفادع بالهبل محمود. برا ولا العفسة اللي تحت؟ كيف شكلهم؟ مو ارانب عاديين، خوفون. تعرفهم هالارانب؟ عدلين ارانب ما خلي الضفادع يتهاوشون يا دلين. اللهم كن في عوننا وارحمنا يا الهي يا رحمن. انا خفافي قاعد ياكل من كل مكان، من كل مستوى. محمود. خلهم اكاكو قاعدين يتهاوشون، قاعدين يتهاوشون. أعوذ بحاول اسوي بالله. اي شيء بس انه اوه، زقه، خذها. أوه. زقة بيضة شباب. هذول على ما الخفافيش. يما. لا اله الا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا اله الا الله. انتوا لحظة، كنتوا تشوفون الارانب بيضان لو سودان؟ بيضان. انا كنت اشوفه اسود وعيوناته حمراء. اوه، بهال هذا نزل علي هذا من فوقي على طول. محمود. انا بروح وين أنت؟ ال base. انا بعد. اسمع، بروح ال base بسوي lantern حق واحد، واحد lantern، وبعدين برد ارجع من نروح الكوخ. لا اله الا تدرون، تعالوا الله. تعالوا لين ما تكسر. انا لله وانا اليه راجعون، لا تمام. حول الله، الله اكبر. تعالوا البيت. البيت التونة. ايه. انا في البيت. بجي. أوب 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 أوب، هالضفادع قاعدين يزيدون عندي. الضفادع اذا تقربتوا منهم عرفوني شوي. شباب وين ال base؟ ال base وين؟ بوبو صار في برق. No انا محشور شباب، انا انحشرت. حشرت وين؟ في نهر كان في مني ما تعال. قدرت اروح له. الضفادع. اوي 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 اوي. جو بيتنا. ايه جو بيتنا، صح كلامك. Oh my God. عندي lantern، عندي lantern. سويت واحد. بصير واحد. ما يفكرون في الليل، ما يقولون. كنت بموت، كنت بموت. من وش بتموت؟ كم healer؟ سويت لي شمعة، شمعة على الأخير. هي يقدرون ياكلون القلوب مالينا؟ لا ما ياكلون شيء جذي. محمود ايش رايكم في ال lantern مال؟ زين خلينا نرجع البيت، نقعد هناك شوي. البيت فيه ضفادع هناك. لا في حول. 50 ضفدع. مليار ضفدع. وين الكهوف؟ اكو الكهوف. زين يا حبيبي، هذا نفس الكهف اللي رحنا له شو نسوي بعد؟ نقدر يمكن نشرب منهم او نخلي واحد. طعم. لا انا مو طعم، انا من الحين مو طعم، من الحين انا ما لي خص. يا شباب انا اعطيت. انا طعم، انا طعم. لا لا انا. لا تكون لي صب البوابة بالضبط. يا ربي. كان في واحد صوب البوابة. الحمد لله. حسين انت دخلت قبلي، شلون انا وصلت قبلك؟ ما ادري والله. يا ما دلان، يا ما دلان. وملخني اجمع. طب اقدر اسوي اثنين، اقدر اسوي اثنين. نقدر، اخ نقدر نزرعهم. لا جيب لنا من عنده شباب. لا لا ما نقدر نشيلهم بالشيوة، مو كل شيء ينشال بالشيوة. شباب ايش ده؟ هاكم هاكم. محمود تعال هاك جنبي. واحد، واحد ياخذ ده وواحد ياخذ ده. ايوه. وش ده اللي تشوفه طاير؟ ايوه لا تشوفه طاير، هذا الفطر. لا تشوفه حسين؟ ايه اشوفه، هذا عادي، هذا عادي. قاعد تشوفه حسين؟ نفس ترى الحين الصبح ما يطلعون ارانا. اكو الصبح بيطلعون، بقى. بيطلعون، بيطلعون. لا وينك وين؟ طالع وقف هني بتشوف، شوف الوقت. ايه شوف لا هنا. يطلعون في المغرب، يطلعون في المغرب بسرعة عشان. هذا هو. لا نو بسرعة، اهرب اهرب. ما طلعوا، ما طلعوا. اصبر، لا بيطلعون تفكرني. الحين بتشوف. خلنا نشوف الساعة كم الحين. لا لا تشوف، اكو حصلنا طريق، حصلنا طريق. ها خيرا. إيه، حراري. سيد بعلمك عن ال lantern. ال lantern تقدر تشحنه، يعني مو نفس اللي تصير يكمل، تقدر تشحنه. تاخذ ال light bulb، light bulb لازم. الكور البيضان شفناهم حصلت انا light bulb. زين شلون نحصلهم دلين؟ في ال caves تحصلهم في اماكن. ترقى شوي، ترقى ترقى، ما في شيء خطير هني، بس نكتشف. اللي يشوف light bulb اول يقول لنا. بابا، نطيح اذا رحنا على هذا. لا ما تطيح، لا تخاف. كنت بروح. شبكة عناكب حصلت بس بعيدة ما نقدر نروح لها. العناكب مال الكوف خطيرين ترى. شباب الأرض شكلها دي غلط، مو زينة، لازم نروح نرد نروح لأرانب شباب، سامحوني. ترى صراع. ايش رايكم نروح نركض سريع ونطلع برا؟ احنا جايين ندور ايش؟ في موارد زينة في الكهوف. ثانيا هاللانترن زين. محمود بيضان هذول. لا، لا، بيضان بس انا لأن مينون تشوفهم سودان. لا اتخيل اشكالهم سود. سيد حسين هرب، سيد حسين، محمود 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 محمود. God شباب تخلوا مني بعد مني. إيه. يلا ما تشوفني، يلا ما تشوفني، يلا ما تشوفني، انا رايح. محمود انا وياك. سيد حسين حبيت. ليش داخل اقول؟ ليش داخل؟ وطوف على الزوايا، طوف على الزوايا، ما بشوف. جيش كامل ورانا محمود. ليش سودان انا وشبح بعد وشبح بموت. محمود محمود. خوش حكي، خوش حكي. ادخل ادخل. ما ادري، انا دخلت من البوابة الغلط. Oh shit، من يطلع في ال spawn point، بوابة مالت ال spawn. لا لا. لا، انا دخلت البوابة الصح، البوابة الصح. انا لا، انا دخلت البوابة الغلط، المشكلة. عمري 33، عمري 33. هل عن اشكالهم الملاعين. بشحن ال light مالي شوي. انا عمري 33 وانا مجنون. خفاش، هي بروحها خفاش، خلينا نقتل. هل عن مو بالودر، مو okay بالودر. بروحها. ها محمود. اجيب لك بروحها. ها. اوه شبحك. ايه حسين بعالم بحاربه. حارب حارب حارب. كان يبي بدرع، ليش ما يبدرع؟ لا شنطة، لأن عندنا واجد أغراض لا نقدر برجع ناخذ. البيت انا. كبوس حقوة ترجع البيت. بصير ليل. نقدر نسوي campfire، نسوي camp بسوي fire. بسوي. عندكم حطب؟ عندي. لا. مجمع اسوي. سيف حقوة سوي. او يلا بعمل، انا مينون وما ادري شو السالفة. تصير الصبح بعطيك ال hat مالتي. ها محمود. ما بتغير شيء. محمود احنا ال cave اللي رحناه ما كان كذا أبدا. اقول لك عاد كان peaceful وش حلاوته ما في. اي يا سلام على هذيك. اقول هال cave لازم نغيره. ايه لازم بعد. دوروا في الخارطة، انا جاي وحوش فما بقدر. دوروا في الخارطة اذا شفتم cave زين، مو وايد بعيد نبيه، بس بعيد شوي. تدرون انا استويت شوي من هنا. شلون اشكال الكهوف؟ يا تصير اشوف واحد صوب شفت برتش واحد صوب. الضفادع، صوب برتش الضفادع. الحيارة شلون شكلها؟ غريب شكله، مكسرة شوي. شفت واحد ما يحتاج العب الارانب. خوفوني. زين لو تلعب العاب horror ما يصير خوف هالكفر. اقول له هيك. ها محمود. لا لا. حسيت ما حسيت عندي محمود أمان. بدلتك انت سيد حسين. بس كبوس له. في jerky كان في البيت؟ لا. لا. كلش كلش ولا واحد. محمود. واحد يا ولد الصغير، واحد يا ولد الصغير. حسين انا اذا جيت صغير ثاني بروح له. محمود، سيد حسين انت اضربه الحين، اضربه اضرب. عندي لا تسوي واحد. بشمع عليكم، بشمع عليكم. أوه، okay wow. سيد حسين، سيد حسين اضرب بالسيف. انت ضربه بعدين بيعصب عليك، واذا عصب عليك يودون واحد صغير صبر بس، خلوا عليه، خلوا عليه حسين. لا عم بالسنة يعني. خلوا عليه عم بالسنة. okay قتلت. حسين من صدقك اخر ضربة تاخذها عني كذي تسوي في اخوك؟ انت قلت اقتله، انا قتلته، ما سويت شيء قلت غلط. لك بس وقفوا. محمود الحين عقلك هذا؟ عقلي ميت. بعطيك القبعة زينة. بس انا بقى البس قبعة الهواش الحين لو طلبني. بس خلهم علي، خلهم علي. ما يحتاج انا بيها. ابغى انا بعد خذ واحد بس، خذ سيد واحد. حسين اضربه. يا ما تدري حسين ما تعرف تشتته. لا بس انا روح ليه بضربه ورد بعدين سيد ارجع. حسين اضربه، بعدين هو بيعصب على واحد، بعدين يعصب على واحد، اذا انا عصب عليه هو يعصب زين علي مو اسهل، مو اسهل تقتله مرة واحدة بس بقتله انا. ابغى انا. انا نقتله ما ادري انا خذ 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 خذ. فراشات، فراشات قتلوهم. نبي اعطوني قتلهم، اعطوني. هو دايم قتلناهم. تذكرون يوم الفراشات زايدين والكل هيله full؟ اي في البيت في ستة وراك لو محمود، بس- وراك. لو بس هالكهف او لا ما مو كان. معصبين عليك اتوقع. لا ما علي، لو بس هالكهف ما كان كذي حقير علينا. ها اخر مرة ندش هالكهف اللي هني، ها اللي هني لا ندش. بالله حط شيء علامة ما حد يدش. محمود البس البس القبعة قول. عشان اخليها بعدين. بس الكبوس. الو وش شباب. فيك؟ يلا. ما lag دروبات في ال server. okay قاعد يلقلق. لا سيد حسين والله انا يتهيألي. انا صادق. انا بعد سويت rescue. في jerky واحدة الحمد لله، وفي زبد، خليني اكل الزبد. اوه زبد يزيد وايد health على فكرة. full health انا شباب، مو full تقريبا full. no. يلا نرد نروح. اصبر، اصبر. نستانس. عاد هالمرة نطبخ اكل شوي هني. ما بروح. كل ما تبي تروح. شفت المكان؟ أنت شباب ايش رايكم عقب نروح الحين نبند؟ ببند انا شوي بروح اتغدى وهذا ما يخالف. انا بعد أحسن بروح لك. اتغدى. يلا. صح اني تغدوا عني بس. يتغدى. يلا مسكين يلا. يلا انا بعد بطلع. يلا. اسعد مخي ترى كل شيء full ما عدا مخي. أكيد اذا انت لابس هالهات بتصير زين، بس بالليل الحين ما بتصير زين. ادري الليل مشكلة. عندك لحم نحطه هني jerky امبا؟ jerky ما اظن عندنا، خليني شيء ما عندنا. خليني اخذ الزبدة لو انها تعور مخنا. okay انا بطلع. بعدين okay. بتغدوا معنا. اوي ضفدع طب الفخ. Thank you. Thank you. الو الو. ما بتروح. I'm back. الو. الو. ايه انا هنا. Okay سيد حسين. تغديت؟ لا مو هنا، تغديت اقول لك. اوه زين، انا بعد. ايش قاعد تلعب الحين؟ لا كنت يمي. ما كنت العب شيء، قاعد بس اسوي في شخصيتي. علي قصر الصوت. أعطيك زين، بس اخويا يحي. كيف؟ حسين، كم انت هذا عندك خيوط؟ خيوط الحين بدش دقيقة. check ال curio cabinet. وين انت؟ ما اشوفك هذا. مو قاعد العب. اوه صح، البث. هذا سيء. خيوط كم كان عندي؟ لا، مو البث، مو خيوط في اللعبة. ها. في اذا تروح item collection، curio cabinet. دقيقة دقيقة، item. اهي، اوه. زين. صفر. في صفر. مكتوب فوق ما تبيع شيء. زين، روح اختار شخصية، اي شخصية. زين. وتشوف اذا فانيلة او شيء ما تحبها بيعها. حط مثلث. ما حصل، اذا حصلت كفاية يمكن تقدر تشتري You will واحدة من have a total الشخصيات. of 50 spool. وش بتبيع؟ وش بتبيع؟ شو اسمه، فانيلة مالت نوم. اشوف تصورها اليوم، طرشها بشوف. هذا يقصر الصورة. هذا من فاضل اللي قاعد يكتب our suffering 1000 مرة؟ علي فاضل. طرشت لك. هنا اشوفها. العب، كم فانيلة عندك؟ ما ابي احسد صراحة، يعني العب الدرع حد حريم، عندك فانيلات كشخة، انا ما عندي شيء. ثلاثة بنفسجية. انا طول الوقت اللي العبها كان بنفسجية. خلنا راي. لا، مو ثلاثة. أربعة. بس اثنين، او بالاحرى إلا بس فوق واحد. بس فوقها. واحد. لا، انا بعد عندي ثلاثة بنفسجية، بس عندك اشياء حلوين، مالي مو حلوين. ال hands عندي واحدة ثلاثة بنفسجي، واحدة، ثنتين، ثلاثة، لا، أربعة بنفسجيين ال hands. طرشت لك. لعب، انا ما عندي ولا واحدة بنفسجية. الرجول بس واحدة بنفسجية. شوف، ترى ترى okay، المفروض صورة، في واحدة ما تصورت، ما عليك من اول واحدة. الحين قاعد لين فانيلات ما ديمبو. ايه، بيعها. اي بدين كاتشرة. انزين، عجل ببيع. عليك الصفر. مالت شوف. النوم على قوله. مالت النوم، واللي يمينها، واللي هذا يمين، اللي يمينها احس. اللي يمينها ترى حليوة. خليني كشخة. اشوف. oh no. مالت no. اللي توني عليها اشوف. تايلة. توني اشوف لابسين. okay تمام. عجل شوف، هذا ما احس هذا. الدرع حليوة، ما عندي فيها. بلبسه وبتشوفه في العالم. انا عندي قراية حليوة، طرش لك القراية مالي. ما ها طلعت صورة واضحة عن بعدين القراية مالي. اه، عندك نفس واحدة نفسي. اي هي. الأخيرة. اخر وحدة. مهم. حليوة، ليش ما تلبسها؟ بس لا لازم لابسينها انا، بس انت مو تشيل قاعد تشوف. تطلع. شيل الجوتي، شيل الجوتي من عندك، سوي no feet، no feet. ديم عندي 55 الحين. شيل الجوت اللي عندك. اي جوتي؟ بتشوف البطن. بطن تحت كلش في feet مكتوب. خل none. اخلي ويش؟ None، اول واحدة، اول شيء ريول فاضي. اي okay. بتشوف البطلون يصير احلى. تشوف البطلون الحين. اي. دقيقة بس. الحين بس جوتي يروحون. غديت هذا اللي ما يخالف، شغل الليل ما يخالف، شغل الليل. طبعا ما عندي شي في ال head انا. ال head ما عندي في belongings. كنت ببيع هذا الفانيلة الزينة. ها. اللي مدرعة. No no no. Take belongings. Take belongings، فيه اشياء. اي من عندي هدى. Pickaxe. Pickaxe ما تغالي. في belongings شوف. ال hands عندي واجد hands مو حلوين. همسة شوف صورهم لي. همسة مالي كلهم نصهم بعتهم زي كذا يعني. اللي بعتهم كذا. أنا ساعات بعد أسوي trade. أحط شلون؟ 6 أغراض يعطوني 3. تروح item collection بعدين في trade in. لازم تحط 6 أغراض كتشبة يعني ما تبيهم. Trade وش؟ Trade in. Trade in هون هنا. ما عندك ايادي وايد. ما في عندي ما Trade in عندي أنا. كفر. لا لازم عندك. روح item collection، مو تروح curio cabinet، تحت treasury، تحت trade in، تحت ال curio cabinet. Okay. مو Trade داخله. In. Okay ديمبو. يطلع لك bull buffalo. شوفه؟ Yep. لا تقدر لا بعد هذا ما- تضغط R2، اضغط R2 تقدر تتاجر اشياء. لازم زين. كلهم نفس النوع يعني لو بتتاجر common كلهم طلعت common لي أسماء. بتتاجرها. ايوه اسماء. يعني سويت ايه R2. R2. اجيت ان اجيت رحلة. ما حصلت ان صعبة اجيت لي. شوي. ايه. لا. وش هذه؟ ايه كنت اجيب لعبة mini game صغيرة. Okay. طينها عشان جمع زين، من وش الأرقام، أسوي لازم الحين؟ تسوي 100 تطلع لك بيضة. لازم أسوي جمع 100؟ الأرقام لما يصيرون 100. إيه. صعبة ترى، ما تشوفها تقول يمكن سهلة أو شيء. صعبة. لازم تسوي بقى قبل لا الوقت يكمل. Nice. سويتها. سويت واحدة يعني، مو سويت. حدي أظن سويت 5 بيضات. أتسرع قبل لا يكمل الوقت، في وقت لأنه. No. كمل علي. خلاص. 95 كنت. كنت 95. إذا صدت بيضة أو شيء يعطونك هدية آخر شيء، هدية حلوة بعد. أنا شكلي بخسر. okay انا خسرت. خسرت خلاص ما في مجال. أنا عندي 299 بس ما هو راضي تطلع لي واحدة. okay انا خسرت، انا خسرت. لا. قريب خسر. لا خسر. سوي reset بالمربع. أو تبي لعبة ثانية؟ خلنا نشوف لعبة ثانية. أفيس أروح مسافة مزح حليوة، يعني إنه سهل حق ذا. تدور بس أشياء تجمعها. لا متك خلاص. وش مت؟ أي لعبة؟ أنا قصر الصوت. لا وش مت سيف؟ أنا ما أدري حسين. سادة كان نايس. أنا إجيت جرى في ألعاب ثانية، في مالت الغرابة حلوة. خلينا نشوف في واحدة مالت الغرابة. إيه أول واحدة لازم هذا، لازم تضربهم، إذا في ثنتين تضربهم، شيئين يا بعض تضربهم كان. أنا الحين في لعبة الميز. تشيل الغربة. وايد حلوة مالت الميز. لازم تطلع من الميز والله ويش؟ لا بس لازم تيمة، ما في طلع من الميز. Station Devastation. أعوذ بالله. كويس. زين طرش لي وين ما وش قاعد تلعبون؟ قاعدين نلعب ألعاب في Don't Starve. زين دخلوني. مو Don't Starve، مو Don't Starve، لكن mini games. أو حصلت gift. يشوفون. طرش لي. يعطونك. ديم حصلت صورة. ما في. وش ايه صورة غراب صغير ذا؟ يا لي. مو طرشك قديش تروح لا تروح أول شي item collection، بعدين trade in، بعدين تضغط R2 ودونك لشوية ألعاب. احنا واحدة مالت الغراب بالنسبة لي. اختار زين. item collection. okay يوم ضغطت R2 وش اسوي؟ يطلعون اربع خيارات. اختار اول واحدة. اول واحدة اول. زين بعدين بس ما تلعب انا single player، هي حق تجزي الوقت. انا كنت العب عشان حارس كم، بس تحصل هدية اخر شيء. زين وش اسوي عشان العب؟ تضغط على الاشياء اذا في شيئين يتراقبون يا بعض، لازم شيئين يا بعض. تقدر بعد تستعمل powers. عرفتها. اللي يكسر الصف. بعدين وش يصير؟ يعطانك هدية اذا ما تكفى. زين اذا ما في شيء. اذا ما في وه قصدي كذا اوقفه. ايه استعمل طاقات عشان هذا. انا بقوم الحين. ها لعبة تون الحين مش شو. انا بعدين برجع اقري شوي. نقدر اضرب يلا في اي باي. مكان. يلا. يلا. ان شاء الله استخدم طاقات لان خلصوا ما في اماكن. شلون عجيب؟ اي هو شلون استخدم طاقات؟ دقيقة بس، وش تستخدم؟ ما سمعت. طاقات عشان يعني عشان اذا وقفت وش اسوي؟ مربع. اي هي ذي اللي اذا وقفت. اللعبة single player. اي. زي حسين نروح ماينكرافت. دقيقة بس قاعد احاول اضبط روحي شوي. حسين نروح نلعب ماينكرافت. اوبا العن ابليس. وش صار؟ شوف شغال حده. وش قاعد تلعب اصلا؟ هذا كنت قاعد اشوف اذا اقدر اشتري شيء شكل مثلا نفس pickaxe او شيء كذي يعني. هاي. okay، أنا العن جمعت stone. ابليس. هوب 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 هوب. ال score. شنو؟ ألو. ما فهمت. يعني انا الحين عندي 3250، وش اسوي بهم؟ ما ادري والله. انا ما عرفت سالفتها بس. بس حسين نحول ماينكرافت. يلا يلا.